السلام عليكم. القدس هي أم كل الفلسطينيين، في الوطن كانوا أم في الشتات. في القدس كلنا ولدنا وهويتنا من تراب القدس، هي كل فلسطين وهي كل الوطن. هوية الفلسطيني مكتوبة وممهورة بالعهدة العمرية، ولذلك نحن نتنفس العنفوان والحضارة والثبات والتراث والهوية الواحدة. القدس هي قلب كل فلسطيني، بطينه الأيمن هو الأقصى والأيسر هو القيامة. الفلسطينيون حيثما توجهت أقدامهم نحو القدس يستديرون، والأقصى والقيامة منارتان على سواحل فلسطين. لذلك لا نتوه ولا نضيع ولا نفقد هويتنا. القدس والفلسطينيون يجمعون كل العرب حولهم وحول قضيتهم. الفلسطيني في الشتات يصرخ: من لا فلسطيني له لا عرب له. والفلسطيني في القدس يصرخ: من لا قدس له لا عاصمة كريمة له. والفلسطيني في حيفا يصرخ: من لا فلسطين له لا وطن له. والمسلمون والمسيحيون يصرخون: من لا أقصى وقيامة له لا مسيحية ولا إسلام له. حين هب إعصار الحرب على غزة والقدس، كنا كلنا في الوطن والشدات كأغصان الزيتونة ثابتين في أرضنا نقاوم الغزوة الصهيونية. أيها الفلسطينيون اتحدوا، أيها الفلسطينيون اتحدوا وتنادوا لتحرير الأرض والإنسان. من صلى منكم يقاوم، ومن علم أو تعلم يقاوم، ومن تبرع بمال يقاوم، ومن حمل السلاح يقاوم، ومن أطعم جائعا أو سقى عطشانا أو آوى غريبا أو كسى عريانا أو زار مريضا أو سجينا يقاوم، يقاوم من أجل شعبه ووجوده وحضارته. القدس لكم والله معكم ويبارككم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.